كاين صافي. دابا واصله لواحد 9 ايام تقريبا وهي عندي، ودرت كاع les steps اللي تيخص يداروا باش t'introduiser شي مشة لمشاش اخرين، يعني ساد عليها في بيت وهادو هنايا كيشموا الروايح بعضياتهم، بدلت لهم les litières مع بعضياتهم باش يولفوا الروايح بعضياتهم، switchيت لهم البلايص، جبت الاخرى هنايا وهادو دخلتهم لهيه. ومع ذلك اليومين هذا 10 ايام وفين ما كتشوفهم كتبدا تغوت. البارح بانت لي ضربات جليتش وانا نقول صافي، تيقرب حدا اسود تبدا تغوت، وجليتش كيجي كيتخبى هنايا، دايرة واحد stress من النهار جات المشاش ديالي. صافي وانا نوصل décision اليوم ان صافي غنحيدها. حنينه بزاف مع بنادم، ولكن حيت هي قريبه دابا للعامين قيله 18 شهر، موالفه غير مع اختها وما موالفاش مع المشاش بزاف في جداد، donc في الوقيته اللي جبتها هنايا والو ما باغاش توالف ليا معاها، وما فيهاش لي صبر بزاف لحقاش الاخر غيتعقد. كاين اللي تيبدا يتعقد، فهمتي، تيولي تيخاف كيسمع اسود وهي بدات تتغوت واسود بغى يلعب. صافي وانا نقول اليوم، قلت اليوم غادي نحيدها. الا شي واحد باغي مشه وحده حنينه بزاف غتخدم ليه، ولكن شي واحد اللي déjà عنده المشاش، الا كانوا عندهم مشاش صغار ما خداماش ليه لحقاش فهمتي الكبار déjà عندهم الشخصية ديالهم، اما الصغار يلاه تيبنيوها.